علاش التمرين ديال الصدر ما كتقولش غنحرق به الدهون؟ علاش التمرين ديال البيسيبس ولا التريسيبس ما كتقولش غنحرق فيه الدهون؟ وعلاش التمارين ديال السكوات ما كتقولش غنحرق فيهم الدهون؟ علاش هاد التمارين كاملين الا تمرين واحد ديال البطن ديالك هو اللي كتقول غنقدر الا خدمت التمارين نحرق فيهم البطن؟ شتي هنا الانسان اللي ما كيفكرش بزاف وما كيعرفش ان الجسم ديالك كامل فيه عضلات. مرحبا بكم فيديو جديد على القناه فيتنيس بلاك وول. الموضوع ديالنا اللي غنهضروا عليه هذا هو الموضوع اللي نقدروا نسمعوه اليوم، ان تمارين البطن واش كنستافد منها في الحرق الدهون ولا لا؟ ندخلوا ديريكت في الموضوع. كي كنعرفوا حنا العضله ديال البطن بحال جميع العضلات اللي عندنا في الجسم ديالنا، التمارين اللي كنخدموا بهم البطن حتى تمارين كنخدموا بهم السكوات ولا نخدموا الصدر ولا نخدموا تريسيبس فيسيبس، تمارين كنخدموهم بحال كنقول نخدم التمرين ديال الصدر. ملي كنخدم التمرين ديال الصدر كنقيسو كنحس به تزاد، كنحس به ديفلوبا، كنحس به سخون. ملي كنخدم الفيسيبس ولا التريسيبس حتى هو التمارين ديالها كنقول هي تريسيبس فاقت، تريسيبس ناضت. ولا ملي كنخدم السكوات نتاعي كنمشي قدام المرايه باش نشوف السكوات واش ديفلوباو ولا لا، واش كبروا ولا لا بداك التمارين. الا تمارين البطن هو اللي كتقدر تقول نقدر نحرق به الدهون. وعلاش؟ علاش التمرين ديال الصدر ما كتقولش غنحرق به الدهون؟ علاش التمرين ديال الفيسيبس ولا التريسيبس ما كتقولش غنحرق فيه الدهون؟ وعلاش التمارين ديال السكوات ما كتقولش غنحرق فيهم الدهون؟ علاش هاد التمارين كاملين الا تمرين واحد ديال البطن ديالك هو اللي كتقول غنقدر الا خدمت التمارين نحرق فيهم البطن؟ شتي هنا الانسان اللي ما كيفكرش بزاف وما كيعرفش ان الجسم ديالك كامل فيه عضلات، واي عضله خدمتيها كتبان. الا كان واحد الحاجز بينه وبين التمرين نتاعك ما كتقدرش تبان. بحال انا الا كنت نخدم الكرش والكرش باينه عندي، الكرش خارجه، ما نقدرش حتى نخدم داك التمرين نتاع الكرش. ما الا التمرين ديال البطن هو اللي كتقول فيه الا خدمته انحرق فيه الدهنيات. وهذا غلط كبير اللي كيمشي، لان البطن ديالك فيه عضلات حتى هو بحالو وبحال جميع العضلات اللي عندك في الجسم نتاعك. الا كان واحد الحاجز بينه وبين العضله التمرين ديالك وبين العضله نتاعك كان بيناتهم واحد الحاجز، راه ما عمر العضله كتخدم. كنشوفوا اغلبيه الناس، بزاف ديال الناس اللي كتلقى عندهم انتفاخ في البطن، اللي كتلقى عندهم الدهنيات في البطن نتاعهم، اش كيديروا؟ كيمشيو كيجريو في الغابات، كيجريو في البحر، عندهم ليصان. مي كيسالي الجري نتاعو كيمشي كيضرب لك حصه ديال البطن نتاعو، كيزيد يضرب التمارين ديال البطن، كتلقاه شهر شهرين 3 شهور ولكن بدون نتيجه. هنا المشكل ديال الانسان عنده باش يعرف ان تمارين البطن الا خدمتيها وكان مازال عندك الدهنيات فيها ما تستافد حتى شي لعبه، لان التمارين حنا كنخدموا بهم العضله ما كنحرقوش بهم الدهنيات. هنا الانسان اللي هنا خصو يعرف، الانسان التمرين لا دارو خصو يعرف انه كيخدم العضله ما كيحرقش به الدهون نهائيا. التمارين ديال البطن راه ما كنحرقوش بهم الدهنيات. حنا ملي كنخدموا التمارين ديال البطن كنخدموا بها العضله، اي حاجه خدمتيها كتخدم بها العضله اللي عندك باش كتقدر تفرزها وكتقدر تبان في الجسم نتاعك. هكا كنديروا. اما الا خدمت التمرين ديال الكرش وانا مازال عندي الدهنيات ما عمري ندير شي حاجه. نقدر ندير البروغرام ديالي ديال الريجيم وما نترينيش ونطيح الدهنيات. وحتى لا كنت كناكل الماكله ديالي عاديه ونتريني ونجري راه ما عمر الوزن ديالي يطيح. شحال من واحد كياكل وما كيعرفش الماكله كيفاش ينقيها وكيتريني وكيقول لك انا ديما اما كنتزاد ولا الوزن ديالي ما كيطيحش. هنا فين كاين الانسان ما كيفكرش مزيان، ما كيعرفش واحد النتيجه. ولكن انا نعطيك الحل وخدها من عندي من اليقين. الا كنتي كتستافد بواحد الماكله كتدخلها قل من الاحتياجات ديالك في النهار، عرف انك راه تحرك فيها الدهون، وعرف انك تطيح الوزن. حيت علاش؟ كتاكل واحد النسبه قليله اللي كتكون محتاجها انت في النهار نتاعك، كتاكلها قليله باش كتخلي الجسم ديالك هكا يحرق لك الدهون. نقدر انا نمشي للخدمه ونقدر ننعس ونقدر ناخذ راحتي في النعاس 8 سوايع ديالي ولا 9 ساعات نتاعي مزيانه، ونكون كندخل ديال الماكله واحد السعر الحراري قليل اللي ما نقدرش انا ندخلو ديال النهار كامل اللي يكون الاحتياجات ديالي كامله فيه. نقدر نستافد هكا من حرق الدهون. ولكن الا كنت انا كناكل عادي وكنتريني وعندي الدهنيات في البطن ما عمرها تحرك.
تحرق ليا الدهنيات. هكا كنتعامل مع الدهنيات الا بغيت نحرقهم، هو اني كندخل واحد النسبه ديال الكالوري في النهار طايحه، ما عاليه ما والو. الا بغيت ناكل الماكله ما ناكلش حتى نشبع. هذا هو الغلط اللي كيديروا الناس، وكيقول لك علاش انا الدهنيات ما كتحرقش ليا. كتقدر تاكل حتى كتشبع وتنفخ كرشك وكتجلس للارض ولا تمشي تريني ولا دير اللي بغيتي، وفي الاخر ما كتلقاش النتيجه في حرق الدهون. هنا الانسان اللي ما كيفكرش هو انك تاكل واحد النسبه قليله ديال الماكله ديال الاحتياجات اللي كتكون في النهار قليله، ويكون مازال فيك الجوع. واخا انت مازال قاد تاكل، ولكن حبس الماكله، خلي مازال الذات ديالك جيعانه، ما تاكلش واحد النسبه عاليه الا باغي طيح الدهنيات. هكا كنتعاملوا حنا مع حرق الدهون، لان الجسم ديالنا هو اللي يحرق لنا الدهون. راه ماشي الجرا، ماشي الا جلست فوق بوطه غتبقى تشعل فيا العافيه بحال كندوب شي حاجه. ملي كنجي الوجبات الغذائيه ديالي ناكلها، راه ما كناكلش حتى كنشبع. راه هكا البروغرام ديالك الا بغيتي طيح الوزن نتاعك ولا تحرق الدهون نتاعك اللي عندك في البطن نتاعك. هكا كنتعامل مع الجسم ديالي، ما كنقدرش ناكل حتى كنشبع. واخا ناكل حتى نشبع ونتريني وداكشي، في الاخر ما نلقاش واحد النتيجه. ضروري الا بغيت نطيح الوزن نتاعي ونحرق الدهون، كناخذ واحد النسبه قليله ديال الماكله. واخا كنلقى الجسم ديالي انا كيحتاج اكثر من داكشي اللي كليت، ولكن ضروري نبقى في الجوع. كناكل واحد الماكله ولكن انا مازال فيا الجوع، ولكن نبقى فيا الجوع. هكا كنستعمل انا الجسم ديالي باش نخليه يحرق ليا الدهون، باش يمشي للخزان يقلب وياخذو. حيت علاش كنعطيه واحد النسبه قليله ديال السعر الحراري ديال النهار كامل، ما نعطيهالوش كافيه. حيت الا عطيت الجسم ديالي داك السعر الحراري كامل ديالو ديال النهار، راه ما يمشيش يقلب لي على الدهون ديالي اللي كاينه مخزنه. ولكن الا حرمته من الماكله بزاف، بزز منه يدخل يقلب على الدهنيات اللي عندي في البطن ديالي ويجبدها ويحرقها. هكا كنستعملو. راه ماشي الا سخنت كتلقى داك الماء اللي خرج منك كتقول واه راه خرج مني الماء راه طيح الدهنيات. لا، هذاك راه المياه اللي كتشرب عندك نتايا، راه كتقدر تشرب حتى 4 يطرو 3 يطرو في النهار، 2 يطرو، ولكن انت راه ما كتبولش داك 2 يطرو كامله، ما كتبولش داك 3 يطرو كامله اللي كتشرب. كتقدر تبول واحد نص يطرو نتاعك. كتمشي تريني عاوتاني في لاصال كتشرب الماء، داك الماء اللي كتشرب هو داك الالياف اللي كتكون عندك كتعصر كامله، كتولي ماء، كتولي في الجسم ديالك بوتاسيوم، مغنيسيوم، املاح معدنيه، كامل داكشي كيولي مع الماء نتاعك باش كتخرجو من الجسم نتاعك. الا خرجتيه كتعاود تدخل مغنيسيوم واحد اخر، تعاود تدخل بوتاسيوم واحد اخر، كاع جميع الفيتامينات كتعاود تدخلهم باش هكا كيكون الاستعمال. هكا باش كنكون كنستافد انايا من داك الماء اللي كيكون كيخرج. هو كنخرج واحد التغذيه كليتها انا اللي كيكون فيها البوتاسيوم، مغنيسيوم، ومن املاح معدنيه اللي كيكونوا في الالياف، كيكونوا شحال من حاجه. هكا كتمشي ليا مع الماء نتاعي. ملي كنكون كنعرق كنخرجها، وعاود ملي كنجي ناكل كندخل حاجه جديده، وهكا كنتعامل مع الجسم نتاعي. اما الدهون الا بغيتي تحرقهم هما بالريجيم. ملي كدير ريجيم هو كتاكل واحد النسبه قليله ديال الماكله ديالك في النهار باش كتستافد منها. ما تقدرش تعطي الجسم ديالك الماكله كلها، ضروري تاكل ويكون مازال فيك الجوع. هكا كنتعامل مع الجسم ديالي. انا ناكل ولكن مازال فيا الجوع ونحبس. هكا كنتعامل مع الجسم ديالي الا بغيت نحرق انا الدهون اللي في البطن. كنعرفوا حنا اكثريه الناس كيبداو يديروا لك التمارين ديال البطن، هو عنده البطن وكيدير لك التمارين. كنقول لكم ديما ان التمارين ديال البطن كتخدم لنا العضله، ما كتحرقش لنا الدهون. وفي اي بروغرام اي واحد سولني كنعطيها له، كنقول له باغي تحرق الدهون، ها البروغرام ديال الوجبات الغذائيه نتاعك اللي كيفاش كتاكلهم ديال النهار، وشحال ديال الكالوري كيكون عندك فيهم باش تدخلهم، احسن حاجه. هكا الانسان كيتعامل. اما انت كتاكل الماكله وكدير التمرين ديال البطن، ما عمرها تستافد من شي حاجه. وكتلقى الانسان كيقول كندير جميع الريجيم وكنقدر نتريني، وفي الاخر ما كنطيحش داك البطن، داك الوزن ما كينزلش. وهذا الشيء اللي كتلقاه غريب في الناس، لان الناس كيكونوا مبتدئين ما كيسولوش، ما كيلقاوش الناس اللي كيعطيوهم. حتى انا كان يعطيه شي واحد كيقول له المقابل لاغجو، وكيقول لك انا كنقلب، انا خصني نتخلص داك المجهود اللي ندير معاك ونضيع وقتي معاك وداك الشيء، كيقول لك خصني نتخلص فيه. هذا الشيء الانسان اللي كيلقاه وما كيلقاش واحد النتيجه 100%. هذا الشيء الانسان اللي خصو يعرف. انا ديما الفيديوهات ديالي كنجيكم نيشان، الا باغي دير واحد الحاجه هاد شنو تستافد منها وشنو تحيد.
اللي هو انا ديما كنصحكم ان التمارين ديال البطن وانت مازال عندك الدهنيات ما كتصلح لكش، ما كدير لك والو، لان واحد الحاجز بينك وبين العضله هي الدهنيات كاينه كتحبس لك. داك التمارين اللي كدير بهم كتقدر هي كتقصح بها داك الدهنيات ديالك وما كتلقاش واحد النتيجه. ولكن التمارين اللي كنبغيو كنخدموا بهم العضله. الا باغي تخدم التمارين ديال البطن هو حتى كطيح الوزن نتاعك، حتى كتحيد الدهنيات اللي في البطن نتاعك كتولي مسطحه، عاد داك الساعه يمكننا نخدموا التمارين ديال البطن باش تبان لينا، باش نخدموا العضله نفرزوها، باش ننقشوها، باش تخرج هكا كيف كنخدم التريسيبس ولا الصدر. بالتمارين ما كنقولش نحرق الدهنيات، كنقول نزيد نخرج الصدر، نزيد نبين الفيسيبس ولا التريسيبس باش تبان بالتمارين. ملي كنكون كنخدم كنمشي قدام المرايه كنشوف ان الفيسيبس كتكبر، ملي كنسالي الحصه ديال الصدر كنمشي قدام المرايه نتعرى باش كنشوف الصدر واش بان ولا لا هكا. الا التمرين ديال الكرش كتقول الا خدمته نحرق فيه الدهنيات، وهذا غلط كبير اللي كيقولوا الناس وكيمشيو معاه. ولكن الا تبعتي البروغرام ديال الريجيم وعرفتي كيفاش مع المده عام عامين 3 سنين وانت غادي في هذا الشيء. ولكن ملي تدخل تقلب في البروغرامات ديال الريجيم وكتعرف اي حاجه ديالاش راه كتمشي معاه وكتلقى واحد النتيجه. كتاخذ واحد العبره مع واحد الانسان اللي كان حتى هو غليظ ودار واحد المنافسه وفي الاخر طيح الوزن نتاعو لقى واحد النتيجه، كتزيد انت تسولو باش تاخذ منه المعلومات، وتا هو ما كيبخلش عليك وكيعطيك المعلومات داكشي اللي دار باش انت تستافد منها. هي انت ما تحاولش بدات تاخذ من هنا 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 من هنا. كيف كنقول لك التمارين ديال البطن الا كان مازال عندك الدهنيات راه ما تصلح لكش، بعد منها دير بروغرام ديال الريجيم اللي تاكل الماكله هو قل من الاحتياجات ديالك في النهار باش تخلي الجسم ديالك يقلب لك على الدهنيات اللي عندك في البطن نتاعك. هكا كتكون كتستافد من حرق الدهون وكتستافد من الوزن ديالك كيطيح بهذه النسبه اللي قلت لك. ما تاكلش حتى تشبع، ديما كل وانت مازال فيك الجوع وحبس هكا باش تخلي الجسم ديالك يقلب على الاحتياجات ديالو في الخزان اللي عندك في البطن نتاعك ولا اي منطقه عندك فيها كيتخزن فيها الدهون. هذا هو البروغرام اللي قلت لكم ان التمارين ديال البطن ما عندها حتى علاقه بالحرق ديال الدهون. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، لان اللي عنده علاقه بالحرق ديال الدهون هو الريجيم ديالك، هو النظام الغذائي، هو التنقيه ديال الماكله من الدهون ومن السموم ومن الغازات ومن كل شيء. كتولي تاكل واحد الماكله طبيعيه، الماكله صحيه اللي تقدر تستافد منها وكتقدر تاكل قل من الاحتياجات ديالك في النهار هكا باش كتخلي الجسم ديالك يقلب لك على الدهنيات في البطن وكتكون كتستافد من النهار نتاعك كامل، وكتكون كتستافد من الكربوهيدرات وتستافد من بروتينات وتستافد من الدهنيات وتستافد من السكريات الطبيعيه. هكا كنتعامل وكتزيد عليهم الالياف حتى هي ما كنساوهاش، هادو كاملين كيكونوا في الاحتياجات ديالك ديال النهار، ولكن كتاكل منهم واحد النسبه قليله باش كتخلي الجسم ديالك هو يقلب لك على البروتينات وعلى الكربوهيدرات وعلى اي حاجه عندك في المنطقه ديال الدهون كتخليه هو يخرجها لك من التم هكاك باش كيكون الاستعمال ديال الحرق ديال الدهون نتاعنا. كيف قلت لك ان التمارين ديال البطن ما عندها حتى علاقه. هذا الشيء اللي بغيت نوضح لكم في هذا الفيديو، وتحياتي ومرحبا بكم في القناه ديالي فيتنس بلاك وولف.